اللهم انصر من نصر دين محمد صلى الله عليه وسلم واجعلنا منهم. الله اكبر الله اكبر لا اله الا الله والله اكبر الله اكبر ولله الحمد. اللهم انصر من نصر دين محمد صلى الله عليه وسلم ولا تجعلنا منهم. اللهم لا من كفرة الذين يصدون عن سبيلك ويكذبون رسلك ويقاتلون اولياءك. اللهم شتت شملهم. اللهم دمر ديارهم. اللهم خرب بيوتهم كما خربوا بيوتنا. اللهم فرج جماعهم كما فرقوا بيننا. اللهم مزق لهم كما مزقوا صغيرنا في فلسطين. اللهم انزل بهم مسك الذي لا ترده اسرائيل. اللهم انزل بهم مسك الذي لا ترده امريكا. اللهم انزل بهم مسك الذي لا ترده عن القوم المجرمين. ربنا وتب علينا يا مولانا انك انت التواب الرحيم. الله اكبر الله اكبر لا